هلا هلا يا البيك فكري اجي وعاني ونين اصبحت بغيابك. وعاني. ببابك نمت بس ربك وعاني وقمت علاها لك يحظون بيه. شمه. شيء. هلا حبايب قلبي، رجعنا وياكم بحلقة جديدة. خلي like للفيديو واشتراك بهذا القناة قبل ما نبدي هاي الحلقة. علاوي شوفه، بس شوفه علاوي، ركز لي على وجهه. ردمه سامر؟ لا مو تردمه. آه. لا بس لا تركز لي بقى، تعال تعال تعال، تقرب تقرب. أنت علاوي. لك دوم خطيب. تقرب، ما جاي يخلي like. خلي like، مشي عليك. بالذات. إيه. بالذات. بالذات. والله بالذات. شباب، التعليقات هواي. بالحلقة الماضية قلت لكم علقولي انه اريد استشاره من يومكم، اخلي احداث يعني من الحلقة هاي، اخلي احداث بالبداية لو لا. فالاغلبيه قالوا لي لا تخلي احداث، وما اريد اعرض التعليقات لان يعني تقريبا 5000 تعليق ما ادري ايش قد، حتى الزحمة ما اعرضهن كلهن واعرض بس 20. مثل ما تعرفون بالحلقة الماضية الشباب المطايه ضيعوا الجمجمتين، مو وياهم. من ضيعوا الجمجمتين رحنا ندور عليهن بالبستان ولقيناهن. من بعد ما لقيناهن توجهنا لمقبرة محمد سكران حتى نستحضر ساكن أرض الأموات اللي هو نسميه سفاح أو ملك الموت. سلمناه الجمجمة واختار واحد من جماعتي، واللي وقع عليه اختيار حيدر number 1 نوسي. من بعد ما حيدر number 1 تقرب عليه خلى ايده على راسه وظل يسولف وياه بلغة ما نفهمها. طاح حيدر وطاحت سمتوني وياه. لك حيدر غادي يموت. من خلال حيدر عرفنا وين نلقى شموع الموت. توجهنا لنفس المقبرة ثاني يوم جوا الشجرة اللي لقينا عليها الشمعدان الذهبي، حفرنا جوا كلمة الله ولقينا الشموع. وهنا جميع الأحداث أنا لخصت لكم إياها على السريع. بهاي الحلقة راح تشوفونا نلتقي بحارس البوابة النارية، وهذا الحارس شنو انطاني وشنو سلمته وشراد من حيدر وشراد من عندنا كلنا، راح تعرفون من خلال هاي الحلقة. وبالإضافة هاي الحلقة تأخيرها اجى عن شخصين، علي كذيب وحيدر النساء. للتوضيح السريع، اكو بوابة زمنية راح نلقاها، واكو سفر عبر الزمن احتمال راح نفوت بيه. فانت اذا جاي تشوفني انه اني اضحك وكذا، خليك مشترك بهاي القناة وخليك تخلي like لهذا الفيديو حتى الاشعارات اللي راح تجيك راح تشوفنا يمكن نسافر عبر الزمن وننتقل من مكان الى اخر، لان بهذا الفيديو القصاصة الورقية راح توجهنا على بوابة نجمية. واللي ما يكمل هذا الفيديو خليه يروح يكتب بجوجل بلاي او جوجل مدري ياهو، يكتب البوابة النجمية وراح يفتهم انا شنو جاي احكي. يلا عيني، خلوا like للفيديو، خلي like للفيديو بسرعة. يلا حبيبي، لك كنت معدل شنو لكن يالي عليك، ومشاهدة ممتعة ان شاء الله. وقف وقف، والله ما خلي. شفتي استاذ علي، خلينا نعزل القناة احسن لنا. لا سامر، فتح انشائيه خير من الله. اليوم يوم جديد، اليوم جاينا علي كذيب بعز الظهاري. شوفوا احنا باع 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 باع، تقول مجاديه بالشارع. شمس وجاد. بالقران باع هذا يعني خطير. عليك، يعني عليك الفيديو اروح لربك، يعني عليك. يعني الدنيا يعني حارة. يوم جمعه يعني. هاي لو جيت عليك. يعني حتى ابو الذقن نايم يوم اي الجمعة. بالقرآن، يعني اي أنت بالقرآن. والله العظيم يعني راعي مشاعر، هذا وجهي هذا وجهي هذا وجهي. هاك يقول والله لا، يعني هاي وضعية. يعني الله اكبر على راسك. هسه احنا عندنا مهمة وعندنا شغل وعندنا مونتاج وعندنا تصوير وعندنا كلان خره، وهذا جاينا يا بعده شنو عنده فيلم. خاف تقولون سامر ليش تتاخر، هذا اللي سبب التاخير. هذا باعه اي عنده فيلم السفاح. لا تقول سامحني وبعد ما اعيدها، الفرقة صارت وانت كنت تريدها، وخاف تحلم يوم احط ايدي بايديك، انا دايما اخلي ايدي بايدها. وصلنا هسه البيت عليكي، وشوفوا هاي كلاب عليكي، شوف شوف مدفرقك اي والله. تعال خل اغمك، تعال. جعب وهاي نواظير معطلانه. هذا القناص مالتي ذاك الموسماني، خيست راس واحد بي. وصلنا هسه المكان التصوير، شوفوا التحضير. ووجه حمندلي صار كأنه خنزير. خنزير اجى. وقت ما عنده ويطول، وش ما حاكي مشغول. بشرفكم هسه ذول مكافحة ارهاب ذول. بحاض بحاض، دنيا صيف لابس لي هاي، رب الحلو. لو تشوفون الكواليس والضيم، خب ذولا خبلونا، ذولا اللي هنا. تعال خل اشوفكم ذولا اللي هنا. صديق كذيب. شوف شباب، شوف تصوروا واللي كلامنا بري مع شباب. تعال تعال اركض، هذا بري. لا لا يا ولد. انا برا، هذا اللي سويناه. شباب، بس خلينا نسولف. شباب، هسه جاي نصور مشهد للفيلم. وطبنا. وطبنا مداهمات. كلنا ركضت ورا. يلا طيح طيح، حريته طيح حريته. اقف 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 اقف، الحرية حق للجميع، يلا. وخروا وخروا، ورنب وخروا. يلا. الحرية حق للجميع شباب. طبعا، اكيد طبعا. يلا روح. اسم جنداري. يلا روح يا سامر، ما ظل هناك. اوقف، لا لا، بس عيونه بيها قرات، خلينا ننظفها. يلا يا معود، ما ظل هناك. ايوه، ما سامر. ولك امشي. قال لك هذا خطير. يلا. يلا يلا اخذ. بس الصقر والشاهين. خليه يروح. يلا. بابا وخر، احكي وياكم بس. يلا روح. شباب، طبعا الله وفقني وخلصت من عليكي، وجانا حيدر النسر هو وابنه. جينا هسه لهذا المكان، جاي نصور، ناخذ المشاهد المطلوبة للفيلم. اوقف اوقف، شوفوا شوفوا الخنافوس، ما ادري غزاله غزلوكي. جايبنا ضحايا. باوع، اوقف اوقف، باع على حيدر، باعوا باع على حيدر. جايبنا طعام. باع صار بي اولوف. يا لطيفه، شوفوا يا محمد باوع. ولا وحده اكو. بالضيم. هاي بيضات مال ديناصور شباب، هاي بيضات مال ديناصور. يا سامر. تحياتي المتعب. شوفوا، يعني تابين عليها ما شاء الله. شوف شوف، عبارة عن أخشاب، وحدة لازمة الثانية عيني، وكلها هاي. شوف هاي شوف، وخاصة هاي العارضة اللي هنا، يعني اللي يريد يجيبها بالعارضة هذا هيك يروح مصيادة وترجع عليهم الطوبة. تعال شو لقيت؟ ايش لقيت؟ ايش باعوا ابو هواسه حاليا شباب جاي يمثل، يعني على اساس جاي يمثل. ايش لقيت؟ جمجمة. لا يا الكندي، وين خشمها هاي؟ ما عندها خشم. ها؟ ما عندها خشم. انا ضحكة الشرار. اركض حيدر اركض. هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ سامر. اوقف اوقف، شكو؟ هاي شنو كنان؟ سامر شكو. هاي جثة؟ خنزير صغير، ما ادري شنو، ما ادري ديناصور والله. اتعب. خلينا نطلع من هذا المكان حيدر، خلينا نطلع. نزلني. نزله يا معود، نزله. شو تريد؟ ها شو تريد؟ انت مالك. شو؟ لك كنان؟ ما شاء الله. لعد من اللي عليه؟ شباب شباب، راح ناكل تبن. شباب، شفتوا بالحلقة الماضية ثلاث شغلات صارت لنا. الأولى ضيعوا الجمجمة مال الخنزير، هالخنزير هذا شوفوا. حيدر تخربط. اي. حيدر number 1 طبعا، اخونا الصغير، ونحن نخاف عليه، فما تنزل المهمات الصعبه، بس سامر شوية يعني بالغ بيها هاي، قال له روح، هو مأشر عليه الزلمة. والله ولا يلا روح. عيني، شفتوا الموضوع مال حيدر number 1، هو اللي عرف وين لازم نلقى الشموع. اعطيني الشموع استاذ كرار. شموع الموت. اليوم احنا ايش راح نسوي؟ من بعد ما سلمنا الجمجمة مال الخنزير، استلمنا شموع الموت والحمد لله والشكر، رجعنا نتوجه للمهمات. شباب، اليوم راح نسلم الشموع للحارس وما نعرف هذا الحارس منو وين نسلمهن، بنص الصحراء وما ندري، وسامر دا يورط بينا. حاليا راح لا، يا سلم الشمع، ايش فيك؟ يا سلم الشمع، نسلم المحبس. صدق تحكي انت؟ الشموع للشمعدان، الشمعدان والفانوس من تشعلهن تطلع البوابة الناريه. ايش فيك؟ عيد الموضوع. لا، ما عيد الموضوع، لا، انت ثور الله برض الله بالعباس، ماكو، ما ادري بك، لا، فاتحة خسران هاي بالنسبة لك، نفسيتك تعبانه، انا نفسيتي مو تعبانه، خوش، انا كل شيء اعرف وكل شيء اتذكر. عيني شباب، رايحين هسه نشعل الشمعدان الذهبي ونشعل الفانوس حتى شنو؟ تطلع لنا البوابة الناريه، البوابة النارية اللي قدرنا نكمل بها السلسلة وروس الجماجم، 15 جمجمه مال طير، تتذكروها لو اخلي لكم لقطات من ذيك الحلقه. عيني ذيك الحلقة ما قدرنا نصور لكم الحارس مال شو اسمه البوابة الناريه، شردنا. ليش شردنا؟ لان كان جبناء على قولة العينتين. فهسه رايحين نسلم للحارس المحبس اللي استلمناه من مريم بالنجف، وبوقتها مريم لزمت عبود الكوري، سوت له بوق تخربط، وكفيلك العباس شارحنا بيها. تعال ياباني، تعال الياباني، تعال الياباني. شد هسه اذا طلع عندنا هذا الحارس؟ سلم عليه. نسلم عليه. من رخصتك خالد. الف رحمه على والديك، شو تقول له؟ برا وارجع. هاي تقول له هاك عيني. شنو هاي؟ ها ما تسمعته؟ تمام، عندنا الاضاءة طفت ونتوكل على سامر، اسمع سامر. ها. يقول له بلغوا كل بغداد، بلغوا فرقة جندارة اليكم قادمون. والجماعة هنا يصيح وين الله ويجون. لان صاير ترك عندهم كل فترة يتمرنون. الله عدلوا على الاخير شيء. شباب، انتم تعرفون الموضوع، بالحلقة السابقة من قدرنا نطلع شو اسمها البوابة الناريه، جمعنا الصينية والفانوس والشمعدان، يلا تطلع البوابه، والبوابه تطلع باي مكان، البوابة تطلع باي مكان تشعل بيه الفانوس والشمعدان. البوابة النارية بس تطلع شو نسوي؟ نطفيهن اثنيناتهن، نروح قبل، خوش؟ نعوفن هنا. خلي بالرجعه على الاقل ناخذهن علاوي. ها يلا. هيك وصفه عليك الوصفتاه. يلا، بس الطيارة شوف ايش قد بيها شحن حيدر الطياره. سوبرمان. ها. ايش قد بيها شحن؟ السيارة بيها. احنا اذا جمعنا لن الثلاثة. يلا. 67. 67. يلا. عافية بحيدر. البوابة راح تطلع بهاي الارض اللي نشعل بيها شنو؟ شمعدان. فانوس. خرب اني. سامر، سامر، طلنا خرب الطياره. شوف. سامر، بس باوع. كافي. بس خلنا حد خلينا نراقب، يلا. تحت علاوي ابن علاوي. اي. حطها بيه ابني. اعطي قبل كليني علاقة برا. عيني هسه انا بعد خلي اخذ راحتي. سامر، انت تاخذ راحتك، انا راح اسولف نكتة اليوم. سولف نكتة كان هم اسولف انا. عمر اسمع. اليوم ما عاد يبيع لبلبي. انا راح اظل ادور حجي. يبيع لبلبي. دائما لبلب ماله بالكيس. يبيع بيها بلنجو خطيه، هو محتاج هو. اها اي. فصارت ازمة مال بلنجو بالبلد، فيبيع بالختله. جاء واحد يطقطع هيك، قال له عندك بلنجو؟ قال له ايه عندي، قال له بيش؟ قال له ب 10000، شال 10000 وطاح طاح هيك ربعيه ماشيين، فتحها تو يسوي هيك، سوى شهق واختنق وطاح. سوى هذا جاي يبيع خطيه لبلبي، شال كرتونة غطاه. ورا 5 دقائق جاء واحد قال له خاله عندك بلنجو؟ قال له ايه عندي، قال له بيش؟ قال له ب 10000، قال له مخاف مغشوش؟ قال له تعال، شايل كرتون، قال له النومة مال مغشوش. شباب، ابو الثمن مسوي سنة ومرم. انا قويه. جلطة قال له. قويه. يعني هسه شنو؟ relax، كافي، يلا كافي، ترى اهفك ب 100 قندره. 100. احنا وايد. تعال يا ابو مبارك. ب 100 قندره ابو التمن. هسه تعال استاذ علي، احنا خلينا نشوفكم من اللي شو اسمه، وخر الضايع. يلا عيني. شوف شوف، هسه هذيك الحسينية. هذا وجهك طالع عندي. ها. شوف شوف هسه هاي كل هالمنطقة اللي لازم هي تطلع بيها البوابة. الظاهر. الله اكبر، صلوات على محمد وال محمد. شكو. هاي ذيك هي الانطلاقة الانفلاق التوشيه. شوفها، شوف هاي البوابة من تريد البوابة حقه يطلع من تريده. حجي حجي. ارفع ارفع. نعوف. الصاروخ نشوف فيها اتجاه. طلع. مين؟ طلع، جيبهن هنا. مين؟ جيب مين؟ هنا. مين؟ جيب مين؟ هنا. الاتجاه وين؟ دلينا وين؟ انا هسه بس هاي البوابة هاي لو مو هي. هي. هي هي حجي هي. هسه شو نسوي؟ نخلي فوقها، بس خلي الطيارة فوقها. قرب قرب سامر، خلينا نشوف واحد يمه. شغل. إيه. قرب. ما تبين حجي، ظلمه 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 ظلمه، من ظلمها. خلنا ننزل اوقف. اليوم احرق. اللي قدام. هسه دلينا وين؟ انا ادري وين، هسه تعطيني صبر خاطر المهدي. انت سوق، انت سوق حمد علي. لا لا لا، سوق تنقلب ما تعرف. يلا. انت سوق حمد علي، انت سوق. سوقوا. يا محمد تيهتها. صدق. والعباس. من اول كنا خلينا نروح. اوقف اوقف. هسه وين نروح؟ نركض هيج بهاي الصحراء؟ سامر، انا راح ابحث عليها سامر، انا راح ابحث عليها وقف. بس خلنا نشوف احنا وين. لا واحدة لا واحدة. احنا وين الخاطر. ارفع لك الاضاءات. هذولاك. منه الطريق منا منا منا. تعال واحد يسوق لي. يا سوق لي. الياباني. انا يشتلنا سامر. الياباني. قبال كله قبال. بس شو سوى؟ يلا يلا. واقف واقف، خلينا نصعد. واقف واقف. اقول لك ذني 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 هنا ظلن. لا. ذني ظلن سامر، ذني ظلن هنا. عوف نرجع لهن. لقينا البوابة بعد لقينا. يلا سامر قدامه سامر. خلاص عاد وراك. يلا روح. يلا الياباني. اليابان بعد يا الله. يلا واحد. هسه احنا مبينين احنا ايش قد. يلا يلا يلا. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد. على كيفك على كيفك. هاي سامر. بالنسبة للضحى. لا تضيق علي، لا تضيق. عواد يا عليك والله. قعدتنا بالبسيط. بس على كيفك، هو عند الطيارة هو يدري. وين سامر؟ شلون يشوف؟ تقلبنا. وين؟ والله راح يورط. عبالي هنا ما يكون. بن عباس فاضل كان قلبنا. روح روح بسرعة روح. لفيناها وراك سامر. ايوه لبنا سامر. ايش السالفة وين بعد؟ طب وين احنا؟ هذا هذا واقف. هذا واو سامر سامر سامر. يلا يلا ربعو. شنو يلا؟ انزين امشي سامر امشي. يلا يلا. الطيارة مو عندنا احنا جيتين. لا. لا يا الله، ايش كبر هذه؟ يابي. تمشولي تمشولي يلا تمشولي براحتك. تعال. يلا. سامر غير انت تمشي قدامنا عندك هاي القلاده. امشي الياباني، امشي امشي لخنيته. تعال امشي حيدر. ولكن شوف علاوي امشي. سامر سامر شنو ما تشوف شنو؟ عمر وقف، حط ايدك ايده وقف. شو يصير سامر؟ شنو هذا؟ لك سامر هذا مدرع مدرع. انا ادري وانا مدرع مدرع. وقف اوقف، لا حد يروح. سامر ما ما حيطيح، لا حد يروح، خل اودي الطيارة. خل حد، تعال كرار، تعال تعال يا معود. كرار. تعال لا اكسر راسك. خل اودي الطيارة، لا حد يروح. ضوي عليك، علي من الضوء، علي من الضوء، راح يا الله. بيده سيف ما اعرف شنو. خل اودي الطيارة. شوف شوف ما تبين حجي. سامر فخرة لا يطقها. لا يضربها سامر، لا يضربها سامر، لا يضربها. يا ربك حجي، هذا حارس، هو هذا الحارس اللي طلع عنا ذاك اليوم، هو هذا الحارس اللي طلع عنا ذاك اليوم يا محمد. هسه شو نسوي؟ بس اخذت الطيارة حجي لا يروح يربدني. هذا سامر هو حارس واحد. حمندلي. تعال. تعالوا. تعال حيدر. تعال. اي واحد. وخروا. تعال علاوي، علاوي ظل يمي، تعال. علاوي رضاوي، رضاوي هنا أنا حتى كل شيء يصير. تعال علاوي. لا حد يدخل جوا يا وليد. تعال تعال ضويل. ياباني من واقف هنا؟ سامر سامر مدرع سامر. ها؟ مدرع سامر. علاوي. سامر لا تواجهه منك، سامر رجع منك، منك هو واجه. يريد شنو؟ منك واجه سامر. من واجه؟ منك احسن. قلادك القلادة. تعال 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 افتر منك. امشي يا معود امشي. سامر انت لابس قلادة، انا شنو؟ انت تبعد علي شوي. تعال ابقى هنا حجي، احنا شو نسلم؟ سامر شنو عيونه؟ هو يعني شنو هو عيونه مثل عيوني الخاطر الله. بس انت لا شفطنا رحمة العباس، بس اسكت انت لا شفطنا. فضت راحت حجي، بس سكتوا سكتوا، لا حد يتحرك. خوش هسه هو هذا المحبس، لبس المحبس، دير بالك لا حد يدخل بالشو اسمه، دير بالك لا حد يتحرك، لا حد يتحرك. علاو علاو ابقى ثابت بمكانك، ابقى ثابت حيدر، ابقى ثابت بمكانك. سامر لا تتحرك، صور، لا تتحرك. ما اقدر سامر، ما اقدر. لا تتحرك حمندلي، دير بالك تتحرك. سامر. ايه وثق، لا حد يسوي اي شيء. وراها. إيه، بس سكاكين. باوع هو شنو هذا هسه؟ منين هذا؟ منين؟ هو هذا حارس حج، انت كرار ابد لا خوش. لا صور صور رضاوي، مسموح لك تصور، اي بس لا تشرد، لا تشرد. لا تتحرك حيدر. لا تحرك، ايش بيك حمندلي؟ انا ما لكم علاقة، انا اقدر اتحرك، انا اقدر اتحرك، انا اقدر اتحرك، ما لكم علاقة. لا حد يتحرك. سامر. سامر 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 حيدر حيدر لا تتحرك حيدر. سامر. سامر ابقى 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 ابقى. سامر راح يذبح سامر. سامر. وايد. سامر سامر. سامر. بس قل لي ايش راح يسوي لي؟ ما يسوي شيء. بس قل لي ايش راح يسوي لي سامر؟ هو راح يا حيدر. لا تحكي لا تحكي، انا لابس قلادة، لا تحكي، اسكت اسكت، لا تحكي، ابقى واقف فوق، ابقى اسحب وراي، اسحب وراي، اسحب وراي. سامر بس راح يسوي. ابقى هنا حيدر، تعال منا، ابقى ابقى هنا، ابقى هنا، ابقى هنا، ابقى هنا. هو اكو شيء راح يعطيني اياه؟ روح حيدر، حيدر روح، حيدر روح، روح، تعال لنا. روح. علاوي علاوي طلعوا طلعوا. تعال يا ولد. علاوي طلعوا. تعال خلينا نشوف يا ولد. يا ولد شوي، تبعدوا تبعدوا تبعدوا. اروح انا اروح. علاوي قايم. ويا علاوي امشي، روحوا روحوا، امشي امشي. علاوي. بس واحد بحنانك خاف يسوي شيء للولد. امشي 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 علاوي امشي. اي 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 ورانا، اركض على اركض كرار، ايش عندك؟ امشي امشي علاوي. ها. امشي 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 امشي. سامر خلاص سوي شيء. هاي وقف، هاي وقف. ها؟ وقف. هاي اعطيني اعطيني الطيارة، اعطيني الطيارة. ها حجي ها هي، بس يريد يبعدنا من المكان حمندلي. سامر خلينا نرجع له، ها خلينا نرجع له. لا ما نرجع. نرجع له. اخذنا هاي حجي، هاي هاي هاي. سامر. صور صور، الزم الزم حمندلي. سامر جاي شنو هاي؟ ها سامر باع شلون قعد؟ باع شلون قعد؟ لابس قلادة وشفته؟ تعال. يا ربك. خلينا نروح له. بس اصوره. ها سامر بس اوثق سامر. وين بس اوثق. وشنو؟ علاوي تعال، علاوي علاوي هو اكو طقوس راح يسويهن ما ندري شنو. تعال حجي حيدر. المن تركضون، المن تركضون يا معود، شكو المن تركضون، المن تركضون. لا تركضون، لا تركضون اقول لك. يقول لي مشغل وين نروح؟ ذاك اليوم ذيك الحلقة، مو هاي الحلقة لما شفنا من هنا شيء. هو اجانا يمكن يريد ياخذ المحبس. مو هو نفسه؟ ها؟ شفناه؟ بالضبط. يعني نفس المكان. نفس المكان، اي. الا تشوف. بعد ليش تيه هنا؟ غير يجون هسه. هو لقيناه هسه. غير يجون. يطلعونك يقتلوني. سامر، اكو لعبه بالموضوع. راح تطيح طيارة. العباس، بعد 10 ثواني. نزلها نزلها نزلها، وخر كرار كرار وخر. ندل وين حمندلي حمندلي سويت رحمه العباس. واقف واقف، خلي يجون الولد. عمر خلينا نروح خلينا نروح خلينا نروح حمندلي. ايش بيها هذا؟ ايش بيها هذا؟ حي. امشي، هي هاي الخريطة وجبناها بعد، شوفها. مبارك ياباني. بعده قاعد. سامر، انت تدري بيها خريطة ولا لا؟ ما تدري بيها خريطة ولا لا؟ ما ادري. تبي نروح من هنا سامر؟ انا بالنسبة لي ما ادري راح يسلمنا خريطه. بس هناك بس نفتح انطينا سامر. صبر، بس انطينا صبر. اوقف، الزمنا الطياره، بعدها النار، اكو طقوس جاي يسوي بعدها بنص البوابه. خوش، ذاك هو. سامر، انت احنا شو نريد من سامر يمنا؟ سامر. هاي بعد هاي صارت. سلمنا يمنا. المحبس، اوقف، سلمنا المحبس، يلا. اعطانا خريطه. هي هاي بعد ما لنا شغل بيه. شوف موجود بالخريطه. سامر، هناك هناك. لا، لا، مو نفتح هناك. حيدر، طنا مجال حيدر، طنا مجال طنا مجال. تعال. لا يسوي هوسه. تعال، انا اظل اركض وراكم. وخر حمد شوي. هلا. واحد وراي، واحد وراي. انا وراك اني. هاي يا الله، تابوت ما ادري شنو. هيكل عظمه. هيكل عظمه. تعال، ركز لي عليها كل زين. شاف سامر، انا ما اشوف. انا راح اقرا، ركز لي على القراية علاوي. اي حبيبي، يلا. إذا كنت قد وصلت لهذا الحد من الرحلة، هذا يعني بأنك قد وجدت نعش الدمية الذي كان أسفل نجمة الغريق تحت جسر المثنى. شنو؟ هاي شنو؟ خل أكمل، احنا ما بينا حيل ناكل خرا. تحت جسر المثنى كان ذلك النعش يحمل لعنة تجعله غير قابل للتلف. صحيح، النعش اللي لقيناه جوا جسر المثنى جديد، ما بي شيء، ما يتلف، غير قابل للتلف. بعد خروج أول حارس لهذه هذا غيره. لا، هذا أول حارس. مال البوابة الناريه. هذا أول حارس. يعني اول، يعني بعد حراس. خل اكمل. اول حارس لهذه البوابة الناريه، عليك الاستعداد للبحث من جديد عن النعش الاسود الذي ينام فيه حارس قطعه البوابة النجميه. قطعه البوابة النجميه شنو هي يا ربك؟ بس كمل. النجميه، عليك اخذ تلك القطعة واعاده النعش تحت الارض، ان هذا النعش غير قابل للتلف كسابقه. يعني ها اوقف، يعني النعش اللي لقيناه جوا جسر المثنى اي. ما يتلف، هذا النعش اللي راح نلقاه ما يتلف. يعني محنط. يعني جديد كسابقه. سوف تجد ذلك النعش في أرض القرية المهجورة، هي مبينة تحت رسمة النعش للرماد الأسود الذي يظهر في النهار، تحت رسمة النعش. هي شنو نعش؟ تحت رسمة النعش، تحت رسمة النعش، يعني اكو رسم بالقاع شلون النعش على شكل نعش للرماد الاسود، برماد اسود بالقرية المهجورة. زين، تحت احتمال على شيء، على شجره، على شيء. شنو؟ تحت يعني تحت. تحت. يعني تحت الارض. تحت رسمة. رسمه. رسمة بالقاع. سامر، يلا. الرسمة شنو؟ بعدها الرسمة شنو؟ الرسمة عبارة عن نعش أسود، هذا النعش من الرماد، تحفر جوا هذا الرماد تلقى النعش، النعش ايش بيه؟ بيه حارس، حارس شنو؟ يعني نطلع الحارس. حارس قطعة البوابة النجمية، هاي القطعة عليك أخذ تلك القطعة، يعني هذا عنده قطعة ما أدري قطعة بس حارس هي. بس قل لي ذهب. ما أدري. انت ايش كتبت؟ شنو هاي؟ سامر، يلا حمندلي حمندلي، يلا راح بالعباس، يلا. هسه شنو نروح؟ طفت. هسه شنو؟ طفت. طفت حجي. طفت كل شيء. سامر. مالتي. بعد راح يجينا. لا لا لا، اختفي اختفي، يظهر من نشعل الفانوس. بس قلت دراجتنا. هاي الدراجة بس شغل امشي. حمدلي حمدلي، بالعباس ما بيه حيل. لا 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 لا، رحمه لوالديك، اولا انا هسه افتهم، انتم ما مفتهمين. لا، مفتهمين. شنو هو؟ ايش مفتهم؟ مفتهمين كل شيء، نروح نحفر. سامر، نعش. خلينا نروح هناك ونحكي هناك احسن، ناخذ نذنيك الغراض ونحكي هناك احسن. شنو ناخذ ذيك الغراض؟ يا بش بيك بوي. شو عمي احنا؟ ما عندنا غير هاي. الغراض الشمعدان والفانوس ظلن بالشارع. هسه نرجع عليه. وراها. حمندلي، يلا. يلا يلا يا ولد، ذاك هذا. والله العظيم، والله العظيم انتم، يلا علاو علاو علاو، اول مرة جاني. يا بش بيك، بس اعطينا مجال خلينا نتفاهم، خلينا نشوف باكر شو نسوي، باكر وين نروح. حمندلي، امشي حمندلي. علاوي الله بالخير عليك، صبهم مرض روحوا. باوع حبيبي، هذا مو الحارس الاول، هذا اول حارس. بعد ايش قد؟ بعد ثلاث حراس. ثلاثة لهاي البوابة، ثلاث حراس، يعني هم اربعة، هذا الاول. بعد ثلاثة. ها عيني، هذا النعش اللي روحوا. روح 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 روح، ترى مش معدان، روح. اكو نعش لقينا بيه دمية جوا جسر المثنى. اكو نعش غيره، خوش، واكو حراس غير ذولي، واكو طرقاعه طاحت على راسه. هسه يجونا حمندلي، بس امشي. وصلت الفكرة هسه؟ يلا. اكو نعش بارض القرية المهجوره، ها عيني، فوق على التراب مرسوم برماد، نعش مرسوم برماد، هذا لازم نلقاه، يعني ندور عليه انه بنحفر جوا. يلا هاي. خاف اوقف، خاف مضيعين شيء، خاف متيهين شيء، خاف غافلين عن شيء، احنا ما نريد نروح. طفاها راح اختفى. ثواني، ما بينا حل نروح. بوابه نجميه يعني شنو؟ رضاوي. شنو؟ بوابه نجميه. انا دايخ بها هاي البوابة النجميه، شنو؟ سووا بحث عليها. البوابة النجميه. بيمن؟ بوابه نجميه. بيمن؟ حارس قطعة جوجل موجود. ها؟ جوجل موجود. خلينا نسوي عليها بحث. حارس قطعة البوابة النجمية، مو اقول لك اكو شغلات، انتوا يا اخي ليش يستعجلون الجماعة. يطبهم مرض. تجاي تقلب هسه. مو اكو لغز، اكو لغز بالموضوع. هذول ياكلون خرا، اكو لغز. يعني يقول لك هنا، يقول لك رجعني للدميه مال الجسر المثنى، ايش عنده مرجعني للدميه مال الجسر المثنى؟ لازم اكو شيء يربط بشيء. يعني جاي يوضح لك انه انت راح تلقى تابوت جديد. اي. ونوب بهذا التابوت اكو حارس لقطعه البوابة النجميه. هسه بس اريد وهذا اعرف البوابة النجميه شنو. اي هسه لا اعرفها اليوم، لازم اعرف. اكو شيء حجي، اكو شيء. انا بالنسبة لي لازم اراجع كل شيء، ماكو. ها مو اقول لك سيف، هذا سيف سامر. شفناه سيف تاكل نعل، هذا السيف نفسه السيف اللي سلمناه الحارس مال المبنى الهرمي. يو علي. احنا ماخذين نفس هذا السيف عندنا لما اجت هاي الويا المعاق من دلتنا على الكنز. اي. نبتته، ياهو اللي اخذه، احنا اللي اخذناه السيف. اي. هذا السيف بيده نفسه. بس مو هو. بس هو نفسه. اي بس نفسه، بس مو هو هذا يعني عندنا. انت تفهمني؟ فهمتك، يعني نفس الصنف، كلهم نفس السيوف؟ نفس السيوف، لا، اذا اكو شيء متعلق بالسيف اللي عندنا، ما دام هذا السيف نفس السيف اللي عندنا، وثق واذكرك. شيء مربوط بس بابا، بس بابا، بس بابا. شنو؟ وعيونه سامر. اي طب مرض شنو عيونه؟ حاله حال البقية. سامر. السيف، فوعك السيف بالموضوع. ها؟ شيء مربوط بشيء عيني. الزم الزم الزم، وانا قلت لكم ما اريد اغفل عن شيء. الزم. شباب رجعنا للبيت وهسه جاي اكنك الحيدر number 1 نوسي، بس كان افتح اليوم. كنك لي؟ بس نريد نعرف شنو موضوع ان البوابة النجميه، مو بوابه نجميه؟ اي هاي سامر. بوابه نجميه من نجمها بوابه نجميه، شو اسمها؟ حارس القطعة البوابة. لا الموضوع البوابة نجميه. اي بوابه نجميه. البوابة النجميه، شنو السالفة؟ شو ماكو نت؟ حيدر معود انترنت. كان كنك. خاب حرقه وايفون اطقه بالنار. ايفون اطقه بالنار. كان شركة ابل. ابل ابل لو هسه. البوابة النجميه، السفر الى ما وراء المعقول. شنو؟ اي هو الان ما اتعجب، لا انا بعد ما اتعجب، انا راح اخلي ايدي على خدي واقرا. لك سامر انت تدري راح يسوون ضوئي الانترنت على التليفون، بعد ماكو نانو راوتر. هسه اوف الانترنت. نعم مستريح. سولف. ما البوابات النجميه؟ اول. الأمر. يمكن القول أنها بوابة أو نوافذ بعيدة أو كونية تسمح بالانتقال من مكان إلى آخر ومن زمن لآخر مهما كان بعيدا. حبيب قلبي، البوابة النجمية السفر عبر الزمن أو السفر من مكان إلى آخر. تفهمني شلون؟ هاي مالتك شغلتك بعد يبك وي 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 تيزار. هاي مالتك مو هاي يبك وي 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 تيزار، هاي مو مالتي، هاي عوفها يا هاي غير شيء. هاي بعد ما توكل خبز. البوابة النجمية ما هي البوابة في العراق موجودة. ها يعني هاي في بوابة في العراق حجي. هاي ماذا يحدث عند فتح البوابة النجمية؟ ومن حيث الامتداد هناك بوابات طويلة وعميقة تربط عدة أبعاد، وهناك بوابة تربط بين عالمين فقط. عندما تنفتح بوابة على شخص أو يدخل هو تلك البوابة يشعر بالتنميل والقشعريرة. تعتبر البوابة النجمية في العراق حول البوابة التي كان يحرسها الآله نين آروت أورت. نين أورت، نين أورت، نين أورت، نين اورت أورت. هاي استاذ علي باوع نين أورت. هذا ياهو شو اسمه؟ هو هذا اورت. هذا هسه طلع عنه. سامر هذا مدرع، هذا مو مال اورت. لا عاد شمال شنو؟ هذا مال قاتل عمي، هذا اورت اسمه إيه. كيوت. كانت هذه البوابة تحمل السر الكبير في طريقة الفتح التي تتم عن طريق الساعة المتواجدة في يد الآله نين. وهذا الآله نين وين نلقاه؟ المهم حجي هاي بوابة زمنية. البوابة النجمية هي عبارة عن بوابة زمنية أو بوابة من انتقال من مكان إلى آخر، مذكورة هنا، مذكورة هنا، هنا مذكورة. قريتها وين البوابة؟ قرية مهجورة. لا، بالقرية المهجورة حارس قطعة البوابة النجمية. قطعة قطعة البوابة النجمية، مو البوابة النجمية. بس احنا على شنو؟ يعني جاي نجمع قطع حتى نروح وين؟ للبوابة النجمية. مو اقول لكم اكو شغلة انتم ما تاخذون كلامي وما تسمعون الى ان شنو؟ تاكلون خرا وتاكلون نعل وقطع النعال على رؤوسكم. سامر تدري وين هسه تطلع البوابة النجميه؟ وين؟ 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 ببيتكم وانت ما تدري. يعني حتى هم المشاكل كلها من ورا راسك. حتى هم وين؟ اي هسه البوابة النجميه معروفة بالعراق. هاي وهاي البوابة النجميه عبارة عن بوابه للزمن، توديك للماضي او ترجعك للماضي او توديك للمستقبل وتنقلك من مكان الى اخر. واحنا راح نلقى نصير نستخدمها بدون يعني مهمات. ما ادري، اريد اعبر فد مليار سنة. خلينا نلقاها اول شيء. عليك أخ حارس قطعه البوابة النجميه، عليك اخذ تلك القطعة. نروح ندور على هذا النعش، نحفر ونلقاه، نفتحه، نطلع هاي القطعة، نرجع نسد النعش وندفنه.